ديالها كتصايب على هاد الطريقة. هي طبيعية 100%، كتكون من مكونات طبيعية حتى هي الحلبة والخميره والماء سخون. على هاد الشكل كتبقى تجر. عندنا ربع ساعة وكتخرج النتيجة، ومن بعد كتخرج على هذا الشكل اللي غادي تشوفوه وبهذه النتيجة. تبارك الله ما شاء الله. ها هي ناجحة 100% وطبيعيه البنات. اللي بغات انا غادي نحط العنوان هنايا وتجي مرحبا بها. ها هي على هذا الشكل، ما فيها لا ترهلات لا والو، ما فيها لا خطر لا والو. هي كتسمى حجامة جافة وطبيعيه 100%. كيف ما كتشوفوا هاد الغزيل.